الصلب كان عقوبة وحشية استخدمتها الإمبراطورية الرومانية على نطاق واسع. الرومان مش هم اللي اخترعوا الطريقة دي في الإعدام، لكنهم تبنوها وأتقنوها واعتبروها أبشع وأكثر أشكال العقاب إيلاما وإذلالا. الرومان كانوا فاهمين كويس القوة الرمزية والثقافية للصلب كأداة للردع والسيطرة، والصلب كان بيستخدم بشكل أساسي لمعاقبة المحرضين السياسيين أو الدينيين والقراصنة والعبيد والأشخاص اللي ما كانش عندهم حقوق مدنية كاملة. وفي العصر الروماني كان بيتطبق غالبا على العبيد والجنود اللي فقدوا رتبتهم والمسيحيين والأجانب، ونادرا جدا على المواطنين الرومان. فالصلب كان مخصص لحالات خاصة زي المجرمين من الطبقات الدنيا وأعداء الدولة والمتمردين اللي بيشكلوا تهديد مباشر لسلطة روما. وكان الهدف من العقوبة دي ما كانش بس إلحاق أقصى درجات الألم بالضحية، لكن كمان تحقيق الإذلال العلني علشان يردعوا الآخرين عن تحدي القوى الرومانية أو التفكير في ارتكاب جرائم زيها. طبيعة الصلب العلنية كانت عنصر حاسم في الردع ده، علشان الضحايا كانوا بيتركوا معلقين لساعات أو حتى أيام، غالبا لحد الموت، علشان يكونوا عبرة للآخرين. والقانون الروماني كان بيحمي المواطنين الرومان عموما من عقوبة الصلب، إلا في حالات نادرة زي هروب الجنود من الخدمة. وده بيشير إلى أن يسوع اللي ما كانش مواطن روماني كان خاضع لهذه العقوبة القاسية. الهدف الأساسي من الصلب كان الإذلال المطلق للمحكوم عليه وإظهار قوة روما وسلطتها المطلقة. الصلب كان بيتشاف على أنه أبشع أشكال الإعدام المتاحة، وكان بيستخدم كتحذير مرئي قوي لأي حد بيفكر يقاوم الإمبراطورية الرومانية.